اللي قدامك في الصورة دي هي بنت بريطانية بيحصل لها حادثة بتعيش بسببها بروح كاهنة مصرية، وبتشوف في أحلامها أحداث بتمر بيها مصر من آلاف السنين. يا ترى إيه القصة؟ دورسي كانت طفلة عادية جدا لحد سنة 1907 لما حصل لها حادثة غيرت مجرى حياتها بالكامل. لما تمت دورسي 3 سنين وقعت من على السلم وهي بتلعب، ولما الدكتور كشف عليها كتب في تقرير الوفاة إنها توفت في لحظتها. وبدأ الأهل يحضروا للجنازة فعلا، لكن قبل دفنها بدقايق فاقت دورسي، وده اللي صدم الكل وقتها، وما كانش فيه أي تفسير طبي للي حصل. وهنا بتكون البداية الحقيقية للقصة. بعد الحادثة دورسي بدأت تحلم أحلام غريبة. كانت بتشوف نفسها في قصر كبير متحوط بأعمدة، ومنقوش على الأعمدة دي رسومات غريبة. وأول ما بتصحى بتصرخ وتقول لهم رجعوني لأهلي. الدكاترة بعد تشخيصها كانوا بيقولوا إن النوبات دي نتيجة الحادثة، وإنها هتتحسن بمرور الوقت. وفضل الوضع ده لسنين، وبعد مدة خدها والدها للمتحف البريطاني. وأول ما دورسي وصلت للجزء الخاص بالحضارة الفرعونية قعدت تتأمل التماثيل في حالة ألفة غريبة، وتقول بعلو صوتها هم دول أهلي. وفضلت دورسي تروح للمتحف البريطاني وتزور الجزء الفرعوني، وهناك شافها عالم الآثار السير بادج، وأعجب جدا بحبها للحضارة الفرعونية، وقرر يعلمها اللغة الهيروغليفية. وتفاجئ إنها بتتعلم بسرعة جدا. وهنا قالت له عن حلمها، وإنها كل يوم بتحلم إن في ست فرعونية اسمها حور رع. قالت لها إنها كانت كاهنة مصرية في معبد أبيدوس، وإن اسمها الحقيقي بنت رشت، وإنها كانت بنت بسيطة من عامة الشعب بتخدم في معبد أبيدوس. وهناك قابلت الملك سيتي الأول وحبوا بعض، وبسبب العلاقة الغير شرعية كانت حامل. ولما الكل بدأ يلاحظ خافت من الفضيحة وقررت تنتحر. لما عرف أهل دورسي عن الأحلام اللي كانت بتشوفها خافوا جدا، وقرروا يسيبوا المدينة ويروحوا يعيشوا في قرية جدتها. لكن هناك يشاء القدر إنها تقابل شاب مصري اسمه إمام عبد المجيد، وتحبوا بسرعة ويتجوزوا ويسافروا سوا على مصر. أول ما دورسي وصلت مصر حست إنها رجعت لوطنها اللي ما شافتوش من سنين، وخلفت ولد سمته سيتي، واتشهرت وسط الناس باسم أم سيتي. كانت بتحكي للناس عن قصة حبها مع الملك سيتي الأول. وهنا سمع عنها دكتور سليم حسن عالم الآثار المصرية، وقرر يضمها لفريق العمل. وبكده تكون دورسي هي أول ست تشتغل في وزارة الآثار، وساهمت في اكتشافات أثرية وترجمة نصوص، وكل ده بمساعدة حور رع اللي بتزورها في أحلامها. وفي يوم سافرت أسوان وقالت إن الملك سيتي أمرها ترجع لمعبد أبيدوس، وهناك ساعدت علماء الآثار في اكتشاف معبد سيتي الأول وكتير من الحفريات والكنوز. وكانت بتقول إن لسه في آثار ما تمش اكتشافها، وإنها مش هتقدر تتكلم عنها لشدة خصوصيتها. ومن أهم اكتشافاتها سرداب موجود تحت قصر الملك سيتي، فيه كتب وبرديات غيرت الكثير من المعلومات التاريخية. لكن للأسف رفضت دورسي تترجم كل الكتب، وكمان ادت إشارات لعلماء الآثار عن مكان مقبرة نفرتيتي، ودي كانت من أهم إسهاماتها. عاشت دورسي في مصر وحبت تشتغل مرشدة سياحية، وبيتها كان مقصد للسياح وشهرتها كبيرة. وبعد سنين توفت دورسي بسبب أزمة قلبية واتدفنت جنب معبد سيتي. وانتهت قصة حب بنت رشات والملك سيتي الأول، ومعاها أسرار كتير معرفناش نفسرها لحد دلوقتي. يا ترى قصة دورسي حقيقية ولا مجرد خيال؟ ولو خيال نفسر ازاي مساهمتها في اكتشافات الآثار المصرية؟ وأنا هسيب لكم انتوا القرار لحد ما أشوفكم في حلقة جديدة. أشوفكم بخير.